اتصدمت لما دخلت على ولادي وشفت اللي هم عاملينه في الاوضه. داخله في امان الله كده اظبط السراير واعدل فرشتها. قلت مش هغيرها لان كنت لسه الكلام ده قبل العيد وكان فاضل بس يومين على العيد والفرشه بقى كلها تتغير. وابص كده على الحيطه اللي جنب السرير، اتصدمت بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. لقيتهم راسمين على الحيطه ومشخبطين عليها ومخلين شكلها اسود زي ما انتوا شايفين بالمنظر ده. كانت صدمه، بس خفت بصراحه لحسن يكون ما بيطلعش. كانت الشقه اللي قبل كده اللي كنت فيها مهما شخبطوا على الحيطه واجي اغسل فيها او ادعك فيها ما يطلعش ابدا. بس حمدت ربنا لما جيت بقى جربت كده. جبت الليفه وشويه صابون سائل وجيت جربت كده ان انا اشيل الكلام ده كله. في ثواني كان متشال معايا. حمدت ربنا، بس طلعت بقى بهدلت ولادي وقلت لهم حذاري ان انا اشوف حاجه زي دي تاني موجوده على الحيطان. قولوا لي بقى انتوا الحيطان بتاعتكم بتتصرفوا فيها ازاي وبتحافظوا على الكلام ده ازاي؟ بالذات الالوان الفلوماستر بتاعتهم بيشتغلوا بيها بطريقه غير طبيعيه. الالوان الفلوماستر